الله أكبر. معك معك معك. حسبي الله ونعم الوكيل. يا أخي معك معك. أخويا بالضرب بالضرب يعني بالضربة. الله اكبر ولله الحمد الله اكبر. سقوط برميل ثالث حي الشعار. نزل برميل ثالث، نزل برميل ثالث حي الشعار يا شباب. الله اكبر. استاذ احمد، استاذ احمد، استاذ احمد. تنفيذ، في تنفيذ، في تنفيذ، في تنفيذ عنده، في هذا تنفيذ. طلعوا في هذا تنفيذ ثالث. هلا ما بعرف شو عنه، اللي قبله ما في اصابات الحمد لله. والله لا يجي لا يجي لا يجي لا يجي لا يجي، بعد لا تبعتوا لا تبعتوا، في تنفيذ ضربه ضربتين لا تبعتوا. الله اكبر يا رب. والله رجع.